بيبدأ ملخصنا في اجتماع مجلس الإدارة، وكيونج بتقول لهم إنها تستحوذ على شركة بطاريات كبيرة بمساعدة شركة تانية اسمها سيري، واللي هي أصلا من فلوس الصندوق السري بتاعها. وطبعا عشان المشروع ما يروحش من سوق، حماه بيتدخل بنسبة كبيرة، وبيبقى سونج ولا ليه أي لازمة. فالرئيس كينج بياخد العرض التقديمي اللي كانت عاملاه كيسي، وبيروح بيه على كيونج، واللي عرفت أصلا إن هو اللي كشف سونج، وبيقول لها على فكرة أحسن لمشروع سونج من غير ما حماية يتدخل، بس هي اللي هتمسك المشروع ده، وطبعا هي هيبقى ليها الأفضلية، بس في المقابل هيستخدم اسمها مرة. وبياخد كيتي وبيروحوا يقابلوا واحدة من مكتب المحافظ، وبيقولوا لها إن المشروع مكانه القديم الناس هناك بتشتكي منه ومن التلوث، لكن لو نقلناه هيبقى أفضل والناس هتتبسط، وانتوا كمان عايزين الناس تقف في صفكم. فبتاخد الورق عشان تفكر في الموضوع، وكيسي بتبقى مش مصدقة إن مشروعها ممكن يتنفذ، فبيقول لها طالما حطيت إيدي فيه يبقى هيتنفذ. فبتقول له بطل غرور. في البيت مامة كيسي اللي بتعمل الأكل، وبيبقوا بيعاملوها كأنها شغالة، وكيونج بتقول لها ما تاكليش معانا لأنها مش من العيلة. وبيبقى سونج قاعد مع حماه وصاحبه العمدة بيشربوا عشان المشروع يتنفذ، ولا كأن الناس معترضة. وبيبقى المدير بارك بيصور اللي بيحصل والرشوة اللي بياخدها، وبيروح بقى الرئيس كانج يوصل كيسي، وبيشوف مراته واللي بتقوله انت متأكد ان الرئيس كانج هو اللي خبطك؟ ده عمره ما ساب بسرعة خالص ولا عمل حادثة واحدة. وبتبقى حاسة بالعجز عشان مش عارفة تعمل حاجة، وبتدخل كيسي ومامتها بيلاقوهم كلوا سابوا السفرة زي ما هي. فكيسي بتطلب أكل من بره وبياكلوا مع بعض، وبتروح كيسي تغسل المواعين، وبتلاقيهم عاملين جدول بالوجبات اللي عايزينها. فبتروح طالبة الأكل من بره، وبتودي كل واحد الأكل اللي عايزه، وبتيجي عند كيونغ وبتحط لها صباعها في كوباية المية، وهي لما بتشرب بتتمسك بيها جدا. والمدير بارك بيروح الفندق للرئيس كانج عشان يعرفوا فلوس تمويل حملة العمر دي كانت منين، وبيديله شنطة مليانة فلوس. هو بيفضل شغال طول اليوم، والصبح بيقوله إنها كانت من المواد الخام. فبيروح على كيونج، وبتيجي واحدة من مكتب المحافظ تقول لهم إن المحافظ موافق على المشروع، اعملوا بقى الاقتراح. فبيقول لها انت ازاي اصلا جيتي لوحدك من غير المحافظ اللي المفروض يشكر رئيستنا؟ وبتقولي لنا كمان نقدم اقتراحنا؟ لا، الاقتراح ده انتوا اللي هتعملوه وتبعتوه لنا، وما تفكريش تتعاوني مع حد تاني عشان ما نلغيش المشروع خالص. فبتخرج متضايقة، وكيونج بتقوله انت عايز شركتي تقابل شركة سونج؟ فبيقول لها دي حاجة حلوة، بس احنا اللي كسبنا اصلا. هو بيشغل التلفزيون وبيلاقي العمدة بيستقيل من منصبه، وبيبقى هو بعتله صور فلوس الحملة اللي خدها وصور مع البنت اللي مصاحبها، وورق انه شغل اخوها مدير تنفيذي في شركة سونج، وبيهددوه يعرفوا مراته ولا يستقيل. فطبعا بيستقيل، وسونج بيبقى شايط وبيعرف ان كيونج خدت مشروعه وهتعمله في مكان تاني، والعمدة بتاع المكان التاني موافق جدا على المشروع. فبيتخانقوا، بس المديرين شايفين إن مشروع كيونج مضمون لأن العمدة الجديد ممكن ما يوافقش أصلا، والمساعد ليه أو رئيس مجلس الإدارة المؤقت بيوافق على مشروعها، والاجتماع بيخلص والناس بتدعمها. بس سونج بيروح يتخانق معاها وبيقول لها إنه هياخد حقه، والمساعد ليه بيدور ورا الرئيس كان وبيعرف إنه بيبات في الفندق. وبيبقى الرئيس كان عرض على كيونج يساعدها تبقى الرئيسة وتديله هي الأرض اللي اختارها، فبياخدها وبيديها لكيسي، وبيطلب الأكل وبيسيبها ويمشي، وبيبقى بعت لمامتها من تليفونها إنهم هيتعشوا مع بعض، وبيسيبهم بقى وبيروح يشم نفسه شوية، وبياخد جولة بعربية السباق بتاعته. بس بيرجع بيلاقي كيونج بتقوله واضح إنك اتجوزت الصدمة، لأ وكمان سايق. هو انت كنت فاكر اني مش هعرفك؟ انا عرفت انك جاسوس المساعد ليه، باين من البدلة الاصلية والعربية، وكمان الساعة اللي معدية 50 مليون. وبتقوله عايز يعرف عني ايه ها؟ فبيروح قايل لها انه كان عايز يدمر العربية اللي دمرت مستقبله، وبالنسبة للبدلة والساعة دول فهم تقليد. وبيروح مكسر الساعة قدامها، وبيقول لها انت بتشكي فيا بعد ما اديتك الصفقة؟ تمام، انا بقى
ما باشتغلش مع ناس بتشك فيا من غير ما تعتذر، فمش هاشتغل معاكِ تاني. وبتقول لرجالتها تروح تراقبه، وبييجي المساعد ليه يمسكه وبيقول له أنت مين ها؟ وخدت مفتاح الفندق بتاع الرئيس إزاي؟ سرقته؟ هددته بإيه ها؟ فبيقول له أنا الرئيس وإن روحه اتنقلت جسم جون، وبيقعد يقول له على شوية حاجات الرئيس بس اللي يعرفها، وده دماغه بتقعد تلف. وبيخلص ملخصنا هنا. لو عجبكم الملخص دوسوا لايك سبسكرايب واشوفكم في ملخص تاني. سلام.